وظيفتهم التجسس على بلاد لصالح شعوبهم وبلدانهم. امرأة امتلكت أسلحة الجمال والفتنة والذكاء، تحولت من راقصة التعري إلى أشهر جاسوسة بالتاريخ. ورجال امتلكوا قوة الحيلة، منهم ثعلب مخابرات مصر الذي أنقذ عبد الناصر وأنور عامر، ومدلك الرئيس السادات الذي نقل كل كلمة كان يقولها وهو عار في جلسات المساج، ومصري أرمني أجرى عملية ختان ليقنع الإسرائيليين بأنه يهودي حقا. أما آخرهم فهو أصغر جاسوس في التاريخ، الطفل الذي نقل أخبار العدو الإسرائيلي بالبيض. إليكم قصص بعض أشهر وأمهر الجواسيس في التاريخ، لكن لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. قصة ماتا هاري الراقصة الجاسوسة. ولدت ماتا عام 1876 من أم إندونيسية وأب هولندي. اسمها الحقيقي هو مارغريتا غريتشي. عاشت هاري حياة مأساوية، حيث ماتت أمها وهي في سن 14، وسرعان ما توفي والدها لاحقاً. تزوجت وأنجبت وهي في سن 19، وكان انتقالها مع زوجها إلى جاوا في إندونيسيا بداية التحول في حياتها، فقد انبهرت إلى حد بعيد بالشرق وعالمه الغريب عليها، حيث انجذبت مارغريتا للرقص الشرقي الذي تعلمته وأتقنته. ثم بعد زواجها بسنة أنجبت طفلاً مريضاً، توفي بعد ولادته بسنة، فأنجبت ماتا طفلة، لكن زواجها لم يدم طويلاً. بعد طلاقها تركت طفلتها مع زوجها وانطلقت لحياتها. وصلت باريس عام 1903، وكان الشيء الوحيد الذي تستطيع فعله لكسب لقمة عيشها هو الرقص. لكنها في هذه المرة فشلت وعوملت كسلعة للبيع، وبدلاً من الاستسلام تخلت عن شخصيتها الأوروبية وتقمصت شخصية أميرة ثم راقصة من الشرق، وعادت إلى باريس باسم ماتا هاري. ومع ازدياد المعجبين بها ذاع صيتها خارج باريس، وأصبحت راقصة مشهورة. ومع بدء الحرب العالمية الأولى عام 1914 كانت ماتا هاري المتعة الوحيدة للشعوب التي لم تهتم للحرب، حيث بدأ يعجب بها بعض الساسة ورجال الدولة المهمين. كان أولهم قنصل ألمانيا في هولندا، الذي عرض عليها العمل لصالح المخابرات الألمانية فوافقت. كانت ماتا هاري تستخدم في عملها شفرة شديدة التعقيد في مراسلة عملاء ألمانيا خارج فرنسا، أسلوب يصعب فك رموزه وحله، حيث كانت تتقرب من ضباط دول الوفاق كفرنسا وإنجلترا وروسيا، ليحقق الألمان انتصارات في تلك الفترة، لكنها لم تدم طويلاً ليتم القبض عليها في عام 1916 من قبل السلطات الفرنسية بتهمة الجاسوسية. ولتنكر ماتا هاري التهمة التي انتهت باتفاق بينها وبين الفرنسيين للعمل لحسابهم والحصول على أي معلومات سرية لهم، نظراً لعلاقاتها القوية بعدد من العسكريين والسياسيين الألمان. أرسل الفرنسيون ماتا هاري في مهمة سرية لتعمل مع 6 وكلاء فرنسيين في بلجيكا، فقامت بقتل العملاء ال6 لتستمر بالعمل المزدوج، حيث قدمت خدمات لكلا الطرفين ونقلت عدداً من الأسرار الألمانية للفرنسيين. لكن الألمان أوقعوا بها انتقاماً، حيث أرسل الألمان لها خطابات مشفرة مستخدمين شفرة يفهمها الفرنسيون، مما جعل الفرنسيون يلقون القبض عليها مرة ثانية بتهمة التجسس، مع وجود الخطابات كدليل هذه المرة. وتمت محاكمتها في باريس،
لتحكم عليها السلطات الفرنسية بالإعدام رمياً بالرصاص عام 1917. وبالرغم من أن مات هاري كانت يوماً ما محط أنظار رجالات أوروبا، لم ينتبه أحد لموتها، ولم يتقدم أي شخص لطلب جثتها بعد إعدامها. لذلك تم التبرع بالجثة لمدرسة الطب في باريس، فيما تم الحفاظ على الرأس في متحف التشريح بفرنسا، لكنه اختفى بشكل غامض خلال الحرب العالمية الثانية، ولا يعلم أحد بمصيره حتى هذا اليوم. ثعلب المخابرات المصرية الفنان سمير الإسكندراني ترك وثائق بالصوت والصورة قبل وفاته عن عمر 82 عاما تروي حكايته مع ضابط موساد إسرائيلي حاول تجنيده في إيطاليا، فرمى له سمير الطعم بأنه قبل خيانة وطنه. وتصورت المخابرات الإسرائيلية أنها استطاعت أن تجندني لأكون عميل لها في مصر. قابلت الرئيس عبد الناصر، قلت على الحكاية، واستمريت بتوجيه المخابرات العامة لمدة 3 سنين، وسقطت أكبر 6 شبكات جاسوسية. فكيف أسقط ثعلب المخابرات المصرية الإسكندراني جواسيس إسرائيليين بإشراف من الرئيس الراحل جمال عبد الناصر شخصيا؟ قبل الجاسوسية. في حي الغورية بالقاهرة عام 1938 ولد الإسكندراني، لكنه نشأ في حي آخر تقطنه الجاليات الأجنبية واليهود، فانفتح على ثقافات وعادات ولغات جديدة، على رأسها الإيطالية التي أتقنها بسبب عشقه لجارته الإيطالية لويندا، قبل أن يتقن لغات عدة بينها الإنجليزية والألمانية والفرنسية والتشيكية إضافة إلى العربية. علاقته مع أكابر الحي أمنت له منحة إلى إيطاليا بعمر 20 عاما، وهناك تعرف على شاب مصري يكبره ب10 سنوات. العلاقة توطدت حتى باتا يتشاركان الخروج للحفلات والمقاهي. بذخ الشاب المصري وإنفاقه شهريا مئات الجنيهات، رغم أن المنحة تعطي الطلبة ما يعادل قيمة 50 جنيها فقط. جعل الإسكندراني يسأل صديقه الذي أجاب أنه يتاجر بالأسلحة، فيما كشفت صديقة مشتركة أن الشاب المصري يحمل جوازا أمريكيا. الطعم. مع ازدياد الشكوك وريبة الإسكندراني بصديقه الجديد، قرر أن يرمي له طعما بادعاء أن جده الأكبر يهودي، وأنه أسلم وتزوج جدته، ولكن العائلة لم تنسى أصلها اليهودي. وزاد أيضا بأنه يكره الحكومة المصرية ويمقت عبد الناصر، ما حدا بالصديق الجديد الاعتراف أنه ضابط بالموساد الإسرائيلي. لتبدأ محاولة تجنيد الإسكندراني كجاسوس لإسرائيل داخل مصر لصالح منظمة إسرائيلية تدعى منظمة الحبر الأبيض لمحاربة الشيوعية، مقابل راتب شهري كبير ومكافآت مجزية، قبل أن يوهم الإسكندراني ضابط الموساد بقبول العرض لتبدأ تدريبات مكثفة على يد ألماني يدعى جوناثان شميد لطرق جمع المعلومات العسكرية واستخدام الحبر السري وإرسال معلومات بشفرات وأجهزة إرسال متطورة حينها. الثعلب وعبد الناصر. مع عودة الإسكندراني إلى مصر سارع لإخبار والده قبل أن يبدأ محاولات التواصل مع الرئيس عبد الناصر، ليستطيع بعد أشهر الحصول على موعد في مبنى المخابرات المصرية، وهناك أصر أن يقابل الرئيس شخصيا، ليصار بعدها لتحديد موعد في فيلا قابل بها عبد الناصر وصلاح نصر رئيس المخابرات العامة حينها. فكلف عبد الناصر صلاح نصر التعامل مع القضية، وطلب من سمير الاستمرار في التواصل مع الموساد. سقوط الشبكات. بالتزامن مع إرسال عشرات المعلومات والصور، بدأ الإسكندراني بعث خطابات يطلب المال من ضابط الموساد شميت، الذي أرسل إليه 3000 دولار داخل مظاريف كلها من داخل مصر، ما أدى لكشف أول شبكة عملاء قبل أن تسقط البقية تباعاً.
وبحسب الإسكندراني وصل عدد الشبكات التي وقعت حينها إلى 6 شبكات، إضافة إلى أن معلوماته أفشلت مخططات لاغتيال المشير عبد الحكيم عامر، وكشفت خطة لاغتيال عبد الناصر بوضع سم طويل المدى في طعامه. انتهى عمل الإسكندراني المخابراتي بعد كشف الإسرائيليين له، حيث كرمه عبد الناصر وعرف من وقتها بلقب ثعلب المخابرات المصرية، ليتفرغ بعدها للفن والغناء بلغات متعددة، كما لحن أيضا أغنيتين لمحمد عبد الوهاب، وهما لا تهجرني والنيل الفضي، فيما ظهر في مسلسل الوليمة عام 1979 وفيلم دقات على قلبي عام 1989. الظهور الأخير للإسكندراني كان في عام 2019 قبل أن يخضع لعملية جراحية، ولم يظهر إعلاميا مرة أخرى حتى وافته المنية، وشيع جثمانه بحضور شخصيات رفيعة وفنانين في 14 من أغسطس عام 2020. إليك حكاية علي العطفي، الجاسوس المدلك الذي دخل غرفة نوم السادات. صبي الفران. عام 1922 ولد علي العطفي بحي السيدة زينب بالقاهرة. أنهى تعليمه عند الشهادة الإعدادية ليعمل بعدها كصبي بقال ثم فران ثم في صيدلية، حتى انتهى به المطاف للعمل في مهنة مدلك التي كان زبائنها من الطبقة الأرستقراطية فقط. في عام 1963 سافر العطفي إلى أمريكا ثم هولندا، وطموحه العودة بشهادة دكتوراه بالعلاج الطبيعي، فعرض خدماته على السفارة الإسرائيلية بأمستردام ليعطوه شهادة الدكتوراه المزورة مقابل التجسس، فلم تتأخر إسرائيل لتقبل العرض وتبدأ بتدريب الجاسوس. الدكتور الجاسوس. تسلم ضابط الموساد إلي بريغمان ملف العطفي، فدربه على جهاز كشف الكذب ثم على استخدام أجهزة الإرسال والاستقبال بالشفرة وتصوير المستندات بكاميرات دقيقة واستخدام الحبر السري، قبل الانتقال لتدريب العطفي بأشهر في مستشفيات هولندا على العلاج الطبيعي والتدليك، ليتقن المهنة ويحصل على شهادة دكتوراه مزورة ليصبح صاحب اختصاص نادر في مصر فتح أمامه أبوابا لم يكن يحلم بها لولا الموساد. مدلك الرئيس. بعد عودته لمصر أمدت إسرائيل العطفي بالمساعدات العلمية وأحدث الأدوية والكريمات، كما دبرت له دعوات لمؤتمرات علمية دولية، ومولت حملة دعائية عنه في مصر وخارجها، لتبدأ الشخصيات المهمة تتردد لعيادته قبل أن يرسل بطلبه الرئيس السادات ليصبح المدلك الخصوصي لرئيس الجمهورية ومقربا من كل عائلة السادات، لينقل للموساد كل حرف يدور في أي قصر أو بيت لرئيس مصر، إضافة لحظوته العالية في كل مؤسسات الحكم، ما سهل له نقل معلومات عالية القيمة لإسرائيل بكل المجالات. الجاسوس المغرور. بعد أن اطمأن لاستحالة كشف أمره، بدأ العطفي يظهر بعواصم أوروبا متخليا عن حذره، خاصة في آخر زيارة له إلى أمستردام، عندما وصلت به الجرأة التوجه لسفارة إسرائيل على قدميه لتلتقطه أعين المخابرات المصرية وتصوره بصحبة عدد من رجال الموساد قبل إرسال الصور إلى القاهرة، حيث قبض عليه العميد محمد نسيم الشهير بنسيم قلب الأسد ليتم الحكم عليه بالإعدام، إلا أن السادات تدخل لتخفيف الحكم إلى 15 سنة أشغال شاقة، لكنه توفي في محبسه ورفضت عائلته تسلم جثته بعد أن تبرأت منه. عمل في الجيش الإسرائيلي. خليفة رأفت الهجان. الحوت على حد وصف الإسرائيليين. كيبورك يعقوبيان. جذور القصة. ولد يعقوبيان في القاهرة عام 1938 لأبوين أرمنيين هربا من الأتراك واستقرا في مصر ضمن موجة نزوح الأرمن من تركيا، وعلى نهج مهنة أبيه تعلم كيبورك حرفة التصوير الفوتوغرافي. في سن 20 توفي والده وترك له أمه وأخته ليعيلهم، لكنه تفاجأ بديون كبيرة عليه، حاول العثور على طرق لزيادة دخله فقرر لعب دور المحتال، لكن هذا الدور أدى به إلى السجن في عام 1958 لتورطه ببعض قضايا النصب الصغيرة. الاختيار المفاجئ.
كانت المخابرات المصرية في تلك السنوات تبحث عن شبان لتجنيدهم في التجسس على إسرائيل، ذلك عقب نجاح الجاسوس الشهير رأفت الهجان. ركزت خلال البحث على شبان يحملون كاريزما وقدرات لغوية. من خلال السجن وصلت المخابرات المصرية لكيبورغ لتجده مناسبا للمهمة، فمظهره لائق ويميل للملامح الأوروبية، بالإضافة إلى أنه يتقن 5 لغات. كان قد قضى 3 شهور في السجن من أصل 3 سنوات. عرضت عليه المخابرات التعاون مقابل الخروج من السجن. وافق كيبورغ، واعتقدت المخابرات المصرية أنها وجدت رأفت الهجان الجديد. الاستعداد. بدأ يعقوبيان تلقي تدريبات خاصة من صيف عام 1958 وحتى نهاية العام، حولته ليهودي 100%، حتى أنهم أجروا له عملية ختان كدليل على أنه يهودي، كما اعتاد اليهود فعلها لإثبات إخلاصهم للعقيدة. أصبح اسمه إسحاق كاوتشوك، يهودي من أصل تركي عاش في مصر كتاجر هارب من العثمانيين. منح بعدها وثائق مزورة لبيانات الشخص المزعوم، بالإضافة لصورة قبر والدته التي يفترض أنها ميتة، وأجبر على الذهاب لمعبد يهودي في القاهرة بشكل منتظم وتعلم كل طقوس اليهود الدينية والاجتماعية. الإبحار في الخطر. مع حلول عام 1960 أمر بتقديم أوراق طلب اللجوء لمفوضية حقوق الإنسان، وكانت الخطة تبدأ بزرعه في تجمع يهودي بعيد عن إسرائيل ليقع الاختيار على البرازيل. في البداية سافر إلى إسبانيا وانتقل من هناك لسفينة أخرى تعرف فيها على شاب يهودي يعمل مزارعا اسمه إيلي إرجمان، وتعرف على عائلته وارتبط بهم بشكل وثيق. عند وصولهم أصروا برؤيته في البرازيل. عقب فترة وجيزة دعته الأسرة للذهاب إلى إسرائيل، فقدمت له الوكالة اليهودية للهجرة الدعوة للدخول إلى إسرائيل. في قلب إسرائيل. في ديسمبر من عام 1961 اتجه يعقوبيان نحو إسرائيل بحرا، وفي يناير من عام 1962 توقف في جنوة الإيطالية، وبمساعدة ضابط مصري راجع كل النقاط التي تجهز لها، ومن بينها الالتحاق بالخدمة العسكرية. وصل إسرائيل وسرعان ما أتقن العبرية، وكان يظهر لهم تعلقه الكبير في التصوير. الانخراط. بعد مدة قصيرة التحق بجيش الدفاع الإسرائيلي وعين في سلاح النقل. حينها كان يراوغ بالتقاط الصور التذكارية لزملائه أمام الأسلحة والمعدات. فيما بعد عين سائقا لأحد الضباط الكبار، وعبره تمكن من الحصول على المعلومات، بالإضافة إلى علاقة حبه المزعومة بفتاة تدعى يعيل، مجندة أيضا في الجيش الإسرائيلي. كانت كثيرة التحدث ودائما ما تحدثه عن خفايا الجيش، وبعدم إظهاره الاهتمام لما تقوله كان يلخص منها كل ما يريد معرفته، ليمد المخابرات المصرية بمعلومات هائلة عن تحركات إسرائيل حتى وصفت بنهر من المعلومات. الوقوع في الفخ. انخفض بعد عام كم المعلومات بسبب اقتراب تقاعد الضابط وانتهاء مدة يعيل في الجيش، فأمرت المخابرات المصرية بترك الجيش والعمل داخل المجتمع اليهودي. وبالفعل التحق كيبورغ للعمل كمصور في حيفا في أحد أكبر الاستديوهات في المدينة. وبينما كان يختلي بنفسه ليدير مؤشر الراديو على إذاعة صوت العرب حتى يتلقى المعلومات المشفرة عبرها من المخابرات المصرية، داهمته قوات الشرطة والشباك الإسرائيلي. المصيدة. اعتقل في ديسمبر من عام 1963 حيث كشف أمره عبر خطاب أرسله إلى روما اشتبه فيه وحول للشباك ليكتشفوا كتابة بالحبر السري عليه، وبعد مراقبته تمكنوا من الإيقاع به. حكم عليه بالسجن 18 عاما، لكنه بقي في السجن لعامين فقط. فعقب اعتقال مصر ل3 مزارعين إسرائيليين اجتازوا حدودها، عرضت مصر على إسرائيل تبادلا للأسرى ليعقوبيان و2 فدائيين فلسطينيين، لكن إسرائيل رفضت. اضطرت مصر لتسريب خبر الرفض للمجتمع الإسرائيلي، ما أثار غضب الشارع، لتخضع إسرائيل للقبول بعملية التبادل. نيل الحرية. أطلق سراحه عام 1965 وسط تكتم إعلامي مستمر حتى اليوم حوله. استمرت فترة تجسس كيبورغ لعامين،
خلال محاكمته وصفته صحيفة إسرائيلية بالحوت الضخم، ووصفت العملية بالضخمة لكمية المعلومات التي قدمت فيها. اعتبرها الإسرائيليون صفعة قوية على الخد لا يمكن نسيانها، فيما وضعته أجهزة الأمن الإسرائيلية على قائمة المرشحين للتصفية الجسدية. أصغر جاسوس بتاريخ البشرية، صالح عطية، الذي تجسس على إسرائيل بالبيض. جاسوس الصدفة. أواخر الستينات قبل حرب أكتوبر عام 1973 كان على مخابرات مصر التغلغل في العمق الإسرائيلي لمعرفة تحركات الجيش وعدد القوات المتمركزة داخل سيناء. التمهيد للعملية بدأ بتنكر ضابط مخابرات مصري كتاجر والتوجه إلى سيناء للتعرف على طبيعة البدو بالمنطقة، لاختيار أشخاص يمكن الوثوق بهم للتجسس بقواعد إسرائيل. هناك قابل الضابط والد الطفل صالح عطية الذي استضافه وقدم له الطعام قبل أن تتوطد العلاقة بينهما. ضابط الاستخبارات فكر بداية بتجنيد والد صالح، لكن النبوغ والذكاء الذي رآه لدى الطفل الراعي جعله يفكر بتغيير الخطة وتجنيد الطفل ذو 12 عاما لسهولة تحركه بمعسكرات إسرائيل كتاجر بيض. تجنيد الراعي الصغير. ضابط الاستخبارات المصري بدأ تدريب الطفل الراعي على طرق جمع المعلومات من داخل معسكرات إسرائيل ونقلها، وفي أواخر عام 1969 زرعت مخابرات مصر الطفل صالح في قلب المعسكرات الإسرائيلية بسيناء، وكانت مهمة صالح جمع المعلومات أثناء قيامه بدور بائع بيض. المعلومات المطلوبة من صالح كانت أعداد الجنود وأماكن نومهم والمعدات الموجودة بالمعسكرات، إلا أن صالح تمكن خلال فترة وجيزة من فعل أكثر من هذا بعد أن كون صداقات مع جنود إسرائيل الذين اعتادوا وجوده بالمعسكرات. صالح نقل لمكاتب المخابرات بالقاهرة خرائط الألغام المحيطة بالمعسكرات الإسرائيلية وأماكن مولدات الكهرباء وخزانات المياه، وتمكن من الحصول على خرائط مخازن الأسلحة والذخيرة. المهمة الكبرى. نجاحات صالح وتمكنه من اختراق الكثير من جنود إسرائيل جعل المخابرات المصرية تفكر بتعظيم الاستفادة منه، فتم سحب الطفل صالح إلى القاهرة لأيام وتدريبه على وضع أجهزة تجسس دقيقة داخل حجرات القيادة الإسرائيلية بمعسكرات سيناء. صالح نجح بزراعة 55 جهاز تنصت، ما مكن المخابرات المصرية من الاستماع لكل كلمة قيلت داخل وحدات قيادات الجيش الإسرائيلي. وقبل حرب أكتوبر بنحو شهر تم نقل صالح ووالده وأمه إلى القاهرة لضمان سلامتهم لتندلع الحرب، حيث تمكن الجيش المصري من تدمير المعسكرات الإسرائيلية بسيناء وإبادتها بالكامل. الجاسوس الضابط. بعد الحرب كرم الرئيس المصري الراحل أنور السادات أبطال أكتوبر، ومن بينهم الطفل صالح الذي أكمل تعليمه والتحق بالكلية الحربية، وغدا بعدها ضابط استخبارات مصري ليجلس على نفس مكتب ضابط الاستخبارات الذي جنده وهو طفل. تلك كانت قصص بعض الجواسيس، فهل تعرف أسماء جواسيس آخرين تركوا بصمة في عالم الجاسوسية؟